الشخصية اللي جاية دي كانت حياتها كلها مبنية على حاجة واحدة: إخفاء المعلومات. فإزاي حد اتدرب طول حياته على الكتمان يقرر يقف قدام أكتر حاجة بتكشف الكل؟ الكاميرا. مش كل نجم بيحب يتكلم عن ماضيه، وإيهاب نافع كان من أكتر الناس اللي حياته المهنية الأولى كانت مبنية بالكامل على السرية، لأنه كان ضابط مخابرات. قبل ما يدخل الفن كان إيهاب نافع بيشتغل في المخابرات المصرية، وهي طبيعة عمله دي بتفرض عليه حياة سرية بالكامل، بعيد تماما عن أضواء أو أي ظهور إعلامي. بعد كده قرر يدخل عالم مختلف تماما، وهو التمثيل. وجوازه من الفنانة الكبيرة ماجدة هو اللي خلاه في قلب الوسط الفني. ولكن للأسف التفاصيل الدقيقة عن طبيعة عمله ومدته في المخابرات كانت سرية تماما. بس في النهاية إيهاب نافع اشتهر في عديد من الأدوار، وكان بيطلع في أفلام كتير قوي في الوقت ده. اللي احنا كنا نعرفه عنه إن هو كان ممثل، لكن عمرنا ما كنا نتخيل إن هو ضابط مخابرات. التلاتة اللي فاتوا كانوا من زمن الفن الجميل، بس دلوقتي هنرجع نركب آلة الزمن تاني عشان نروح لزمن قريب شوية، لشخصية لسه بتشتغل في مهنتها القديمة